أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الناعدين حمد الشاكرين حمد محمد وعلي آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العلم اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم امواتنا واجعل خير ايامنا يوم نلقاك وانت راض عنا واختم بالصالحات عملنا وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين الدنيا وعز الآخرة كما سألك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عز الدنيا بالإيمان والمعرفة وعز الآخرة مقبولا ولا تجعل صلاتنا يا الله صلاة مردودا اللهم أجعل توبتنا اغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا واتو علينا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين صلى الله